السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال كوريكسيون ديال ليكزامان ديال لاناليز فينونسيير ديال سيمستر 4 ديال بروف قمر الخاص بكلية عين الشق، طريقة جديدة بالدار البيضاء. دونك هاد ليكزامان راه ديجا طلعتو ليكم في الجروب، دونك غنخدمو. دونك اكزامان ديال اي سي جي ايطا دو سول دي جيستيون. دونك عندنا سي بي سي ديال دوز اكزرسيس، ليكزرسيس ان و ليكزرسيس ان موان 1. عطانا السي بي سي مقاد ها هو، والريزلطا نيت ديالو الريزلطا ديال ان ديال ان والريزلطا ديال ان موان 1 افيك لي زانفورماسيون كومبليمونتير. هاد لي غوبريز ديكسبلوطاسيون لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون كنحتاجوهم في الكالكول ديال لاكاف. Donc, autre information, les concerne les retraitements du CPC pour faire tableau de formation de résultats. Donc, السؤال الأول هو أننا نحاولوا أننا نعمروا هذا الطابلو ديال طابلو de formation de résultats après retraitement، يعني ضروري خصنا نديروا لي retraitement. Donc هو البروف عاطيكم ديال ان موان 1 مصايبه، يعني حنا غادي نديرو غير طابلو دو فورماسيون دو ريزلطا ديال ان. دونك اول حاجه فون دو مارشانديز اون ليطا. فون دو مارشانديز كنجبدوها من السي بي سي ديال ان، ها هو 330820 نكتبوها، هي 330820. دونك كنكتبو فون دو مارشانديز اون ليطا هاهي ديال ان. ابخي اشا ريفوندي دو مارشانديز هما 222567. دونك كنكتبو هنا 222567 اشا ريفوندي دو مارشانديز. هي هادو راه كلشي كنجبدهم غير من السي بي سي. اي ابخي لا مارج بروت سير فونت en l'état كيفاش كتحسب؟ كنشدو فون دو مارشانديز ناقص اشا ريفوندي دو مارشانديز. فون دو مارشانديز ناقص اشا ريفوندي دو مارشانديز غتخرج لينا 108000 مزيان نشطب لكم. دونك 108253 ألف 108253 ألف. دونك هذا هو فون دو مارشانديز مارج بريت سير فونت اون ليطا. المهم بالنسبه لهاد لا فارياسيون كيفاش غنحسبوها نشوفو واش تزاد ولا نقص. يعني كناخدو هذا كنشوفو بشحال نقص ولا بشحال تزاد. دونك الطريقه باش نحسبو هاد لا فارياسيون كناخدو ديال الجديده، يعني ناخدو 108253 ناقص القديمه ديال ان موان 1 كنقسموها على ان موان 1 وكنضربو في 100. المهم العلاقه هي هادي باش نحسبو لا فارياسيون. كناخدو السولد ديال ان باش نحسبو لا فارياسيون، ياك سولد ديال ان ناقص سولد دو ان موان 1 على سولد دو ان موان 1 وكنضربو في 100. دونك هذه الطريقه باش كناخدو السولد ديال ان ناقص السولد ديال ان موان 1 على السولد ديال ان موان 1 وكنضربو في 100. دونك غنطبقو باش نحسبوها.
دونك خرجت لينا ناقص 15.2% تقريبا 2%. خرجت لنا 15.19 يعني غنديرو ماجوراسيون نديرو 2% تقريبا، يعني هادي راه بورسونتاج، كلشي هادشي بورسونتاج. ابخي فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي غنجبدوهم من السي بي سي ديال ان. فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي هي 2,277,000 2,277,000 و653. دونك نكتبوها 2,277,653. ابخي فارياسيون دو ستوك، فارياسيون دو ستوك غنكتبو الفارياسيون دو ستوك دو ان. فارياسيون دو ستوك دو ان هي ناقص 12,540. غتكتب بحال هكا بناقص، ناقص 12,540 سنديروها بناقص. بالنسبه ديموبيليزاسيون برودوي باغ لونتربريز دو بور ال ام هادي زيرو حيت مكايناش، دونك غنكتبو لا زيرو مكايناش هنايا، هي ما عطيناش دونك زيرو. دونك غنحسبو لا برودكسيون ديال ليكزيرسيس. بور لا برودكسيون ديال ليكزيرسيس يعني غنشدو الفون دو بيان سيرفيس برودوي 2,277,653 ناقص 12,040 غتخرج لينا 2,265,113. لا ميم شوز باش نحسبو هاد لا فارياسيون كنشدو السولد الجديد اللي هو 2,265,113 ناقص السولد القديم اللي هو 2,026,818 2,026,818 وكنضربو في 100. دونك خرجت لنا بوزيتيف، يعني كاين واحد الزياده دونك ديال 11 فاصلة خرجت فاصلة 75.7 يعني 76. نديرو ماجوراسيون 76%. هادشي كلشي بورسونتاج. Donc après la consommation de l'exercice أول حاجة achat consommé du matière et fourniture غنبداو من السي بي سي ديال ان. achat consommé du matière et fourniture هي فيها 912,220 912,220. دابا autre charge externe. pour autre charge externe ضروري غنخدمو بهاد لي غوتريتمون. هاد لي غوتريتمون نبداو بالغوتريتمون الاول. La société a recouru à des employés temporaires pour 62,000 dirhams et 56,600 respectivement et N-1. حنا ليسونسيال عندنا هو N، حيت N-1 ديجا محسوب ديال N غناخدو 62,000 كتمثل les personnels intérimaires ou les personnels occasionnels ou les personnels à l'extérieur de l'entreprise. قلنا شنو كنديرو بالنسبه لهاد لي بيرسونيل انتيريمير. دونك هاد لي بيرسونيل طومبورير، لي بيرسونيل طومبورير كنقصو 62,000 عاد تنقص من اوتر شارج اكسترن وفين غنزيدوها الشارج دو بيرسونيل. هادي هكا كنديرو يعني غنقصو دابا 62,000 من اوتر شارج اكسترن. يعني هاد اوتر شارج اكسترن اللي عندنا اللي كتمثل هاد المونطون هذا 225,500 هذا راه غنقصو منها هاد 62,000 ديال لي ريمينيراسيون دو بيرسونيل à l'extérieur de l'entreprise. وهاديك المونطون غنزيدو في لي شارج دو بيرسونيل كتنقص. دابا غنقصو 62,000 من اوتر شارجيزيون فين غنزيدوها في لي شارج دو بيرسونيل هكا. المهم هذا بوغ لو غوتريتمون الاول.
Pour le retraitement الثاني les autres charges externes comprennent 70 000 de loyer de crédit bail lié à la location sur 5 ans industrielle valant 200 000 dirhams. Ce contrat de crédit bail a été conclu au 1-1 N-1. Donc عندنا واحد 70,000 درهم كتمثل لي رودوفونس دو كريدي باي. هذه كتمثل رودوفونس كتساوي 70,000 درهم. كنعرفوا ان الغودوفونس كيكون فيها واحد لا بارتي ديال لي زانتيغي واحد لا بارتي ديال لي دوطاسيون. دونك نحسبوا شحال لا بارتي ديال لي زانتيغي وشحال لا بارتي ديال لي دوطاسيون اللي ممكن اننا نخدموا عليها. هو الدوطاسيون. هاد الدوطاسيون كتخص عام كامل حيت هو تشرى له 1-1 دونك يعني عام كله 5 سنين. يلاه دوز العام الثاني. دونك الدوطاسيون عندنا 5 ans. دونك غنشدو 200,000 درهم نقسموها على ديغي دي في غتخرج لنا 40,000 درهم. هادي المونطون ديال الدوطاسيون. دونك اوتوماتيكمون لي زانتيري هما 30,000 درهم حيت قسم المجموع ديالهم كيعطينا هاد 70,000 درهم ديال الوايي هي الغودوفونس دو كريدي باي. يعني كيفاش كنديرو لو غوتريتمون؟ هاد 70,000 كتنقص من اوتخو شارج اكسترن يعني نقصو لو غودوفونس كله يعني نقصو ثاني منه 70,000 درهم ديال لي غودوفونس دو كريدي باي. دونك شنو كنديرو؟ هاد 40,000 درهم ديال لا دوطاسيون كتزاد في لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون يعني نزيدو هنايا 40,000 درهم. وبالنسبه ل 30,000 درهم ديال لي زانتيري كتزاد في لي شارج دانتيري نزيدوها في لي شارج دانتيري. دونك هادو هما لي غوتريتمون اللي غنديرو دابا. ها هما كتبتهم هنا. دابا يعني الاوترو شارج اكسترن شحال غيساوي؟ هو كان ديجا 225,520 نقصو منو 62,000 ديال لي شارج دو بيرسونيل ا ليكستيريور دو لونتربريز وغنقصو منو 70,000 ديال لي غودوفونس دو كريدي باي. دونك غيبقى لينا فيه نعاودو نحسبو مزيان. دونك القيمه الجديده ديال اوترو شارج اكسترن اللي غندخلوها في السي بي سي في الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطون هي 93,520 93,520. دونك غنحسبو دابا لا كونسوماسيون ديال ليكزيرسيس. لا كونسوماسيون ديال ليكزيرسيس هي المجموع ديالهم يعني 912,220 ديال اشا كونسومي زائد اوتر شارج اكسترن 520. دونك غتعطينا 105,740. دونك غنحسبو لا فارياسيون نفس الطريقه اللي مولفين. قلنا كنشدو الصولد الجديد ديال ان ناقص الصولد القديم هي 8,960 مقسومه على 108,960 وكنضربو في 100. هادي راه مليون و 82. نسيت واحد الزيرو هنا واحد جوج هنا. 1,082,000 1,082,960 1,082,960 نضربو في 100 يعني عندنا واحد لاباس ب 7.13%. شو سي pourcentage. La valeur ajoutée هي la marge brute sur les ventes en l'état نزيدو ليهم la production ديال هذا نزيدو ليها production ديال l'exercice وغنقصو لا كونسوماسيون ديال l'exercice باش نحصلو على لا مارج بروت. يعني نشدو 108,253 زائد 2,265,113 ديال برودكسيون ديال ليكزيرسيس وغنقصو لا كونسوماسيون ديال ليكزيرسيس هي 105,740.
خرجت لنا في لا فالور اجوتي مليون وتلتمية وسبعة وستين ألف وستمية وستة وعشرين. حسبو ستمية وستة وعشرين. باش نحسبو لا فارياسيون نخدمو بالطريقة لي ديما السولد جديد ناقص السولد القديم اللي هو مليون واحد وسبعين ألف وخمسمية وتلاتة، نقسموه على السولد القديم مليون واحد وسبعين ألف وخمسمية وتلاتة ونضربو في مية، غتخرجنا بوزيتيف، يعني تزاد تقريبا بسبعة وعشرين فاصلة ربعة وستين في المية. درت ماجوراسيون باش نزيدوها. سيفونسيون ديكسبلوطاسيون معندناش لي دوني. لامبو اي تاكس نجبدوها من السي بي سي. امبو اي تاكس هي 7450. لي شارج دو بيرسونيل ولكن ضروري خاصنا نزيدو ليها هاد 62000 ديال لي ريمونيراسيون دو بيرسونيل الاكستيريور دو لونتربريز. دونك غناخدو الصوت القديم اللي هو 679950 وغنزيدو ليه 62000. غتعطينا 741950. دونك 741950. L'excédent brut d'exploitation. L'excédent brut d'exploitation هو الفالور اجوتي. هاد لا فالور اجوتي كنزيدو لها السيبونسيون، كنقصو منها الامبو اي تاكس وكنقصو منها لي شارج دو بيرسونيل. يعني ناخدو هاد مليون وتلتمية وسبعة وستين ألف وستمية وستة وعشرين ديال لا فالور اجوتي، نقصو منها 7450 ديال لامبو اي تاكس ونقصو منها 741950 ديال لي شارج دو بيرسونيل. خرجنا 618226. 618226. نحسبو لها لا فارياسيون ديالنا نفس الطريقة. كناخدو الصوت اللي خرج لينا ناقص القديم ناقص 442713 ونقسمو على 442713. غتخرج لنا تقريبا واحد نضربها في 100 غتخرج لينا 39.64%. باش تزادت اوترو برودوي ديكسبلوطاسيون ما عندناش في سي بي سي. اوترو برودوي ديكسبلوطاسيون ما كايناش. اوترو شارج ديكسبلوطاسيون حتى هي ما كايناش. لي روبريز ديكسبلوطاسيون غنجبدوهم ها هما ولكن كنحطهم كيما هما. اما هاد الغومارك هادي كناخدوها في لاكاف 30550. 30550 دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. ولكن دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ردوا البال راه نزيدوها هاد 40000 ديال لي دوطاسيون ديال الكريدي باي. يعني هاد 112510 دونك هادي 540 جوبونس 40 هادي 40 وي 40 دونك 112540 نزيدوها 40000 ديال لي دوطاسيون دو كريدي باي. دونك 152540 هذا هو الصول الجديد. 152540. ابخي نحسبو الريزلتا ديكسبلوطاسيون هي هادي كنزيدو ليها الاوترو برودوي كنقصو منها اوترو شارج كنزيدو لها لي روبريز وكنقصو منها لي دوطاسيون. يعني هادوك جوج الاولين ما عندناش. دونك 618226 غنزيدو ليها 30550 ديال لي روبريز ناقص 152540 ديال لي دوطاسيون. اخدنا 496000
و236 ونحسبو هاد لا فارياسيون. ناخدو ديما السولد هذا ناقص هذا مقسوم على هذا ناقص 469,263 مقسوم على 469,263. خرجت لينا 58 زائد 58,73% باش تزاد كلشي بورسونتاج. دونك البرودوي فينونسي نحسبوهم هما لي برودوي فينونسي هما هادو. يعني ناخدو 11,100 زائد 2,740 عطينا 13,840 ديال لي برودوي فينونسي. نحسبو لي شارج فينونسيير، ولكن لي شارج فينونسيير ردو البال راه غنزيدو هاد 3000 ديال لي زانتيري ديال كريدي باي. دونك ناخدو 65,200 غنزيدوها هاد 30,000 وغنزيدو ليها 3800 ديال دوطاسيون فينونسيير غتخرج لنا 99,000. دونك نحسبو الريزلتا فينونسي، يعني برودوي فينونسي موان لي شارج فينونسيير. يعني ناخدو 13,840 ناقص 99,000 غتخرج لنا 85,160 خرج لنا نيجاتيف، يعني ناقص 85,160. دونك الريزلتا فينونسي نقصات 41.20%. الريزلتا كورون هي الريزلتا ديكسبلواتاسيون زائد الريزلتا فينونسي. يعني ناخدو 496,236 نزيدو لها ناقص 85,160 تعطينا 411,076. 411,076. نحسبو الفارياسيون ديالنا نفس الطريقة، هذا ناقص هذا مقسوم على هذا 411,076 ناقص 252,321 مقسومة على 252,321 ونضربو في 100 تزاد تقريبا ب 62.92%. برودوي نون كورون نحسبو من السي بي سي هما هادو نجمعوهم 14,500 زائد 3,280 زائد 9,760 تعطينا 27,540. Pour les charges non courantes هما les charges non courantes هما هادو 12,200 زائد 4,550 عطاتنا 14,750. دونك الريزلتا نون كورون هذا ناقص هذا، يعني ناخدو برودوي نون كورون 27,240 ناقص 14,750 عطاتنا 12,790. نحسبو الفارياسيون ديالها نشدو 12,790 ناقص 14,470 مقسومة على 14,470 عطاتينا انها نقصة ونضربو في 100 عندها نقصت تقريبا 11.61%. ريزلتا افون امبو راه معطية لينا
هي 25360. ريزلتا افون امبون نحسبوها زعما خطا، نحسبوها هي الريزلتا كورون 411776 زائد الريزلتا نون كورون 12790 عطينا 423866. امبوسيغ لو ريزلتا راه عاطي لينا هو 25360. بالنسبه للريزلتا نت غنشدو الريزلتا افون امبو، الريزلتا نت راه الريزلتا افون امبو هادي ناقص هادي ناقص لامبوسيغ لو ريزلتا، يعني ناخدو 423866 ناقص 25360 غتخرج لنا 398506. دونك دابا راه خاصنا هاد الريزلتا اللي تخرج ليا هي نفس الريزلتا اللي تكون في السي بي سي في الاول، ها هي نفسها. شفتو خاصها تخرج لكم نفسها، واخا درتو هاد لي غوتريتمون ونقصتو من هنا وزدتو من هنا خاصها تخرج لكم نفس الريزلتا 398506 هنا باش تعرفوا بلي عندكم صحيح. دونك حسبوا لا فارياسيون 398506 ناقص الريزلتا ديال ان موان 1 مقسوم على الريزلتا ديال ان موان 1 نضربو في 100. دونك الريزلتا تزادت 64.99، دونك 64.29% باش تزاد تقريبا الريزلتا. دونك هذا بوغ كيستيون نيميرو 1 راه جاوبنا عليه طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا. المهم اون ساريت ايسي باش مطولش عليكم الفيديو، هذا غيكون غير الابيزود رقم 1 ان شاء الله. حتى نلوح لكم ليبيزود رقم 2 باش ما يكونش الفيديو طويل شي شويه، باش ليبيزود رقم 2 نكمل فيه هادشي اللي بقى ان شاء الله.